ماما. عايزه ايه؟ بيبسي دايت. بيبسي دايت ليه؟ عشان كده انا بابا عامل دايت. انتي وبابا عاملين دايت؟ اه. وانتي هتاكلي كشري وانتي عامله دايت؟ اه. لا ما ينفعش الدايت، ما ينفعش معاه كشري ليه؟ كده. مش انتي عامله دايت ما تاكليش بقى. طب خلاص ما تزعليش، بيبسي دايت اهو. حلو كده؟ نوني مبسوطه؟ طيب مش لازم بقى تاكلي، ماشي؟ اوكي؟ ماشي. هنجيب الاكل بقى ليه يا ماما؟ عشان انتي عامله دايت. لا حمى دايت لا. حكي عليا؟ اه. حكي عليا ليه؟ عشان اجيب البيبسي؟ اه. يا بنت الايه. ماشي يا نوني، بس انا هاكل الاكل كله، مش هديكي حاجه. ولا انا في حاجه. قولي ان انا تديكي. حبيبي انا اكبر. ده الدايت. ايه؟ نوني نوني هتاكلي ايه؟ لا تاكلي بيبسي. حد ياكل بيبسي؟ هتشربي بيبسي مع الاكل؟ طب هتاكلي ايه ده؟ مش عارفه. كشري. حلو. طب يلا عشان نبدا. كلي يا نوني. نوني كلي عشان هاخد منك البيبسي. كلي اكلك كله. هاكل اهو. حلو. نوني ده حلو ولا اللي انا بعمله في البيت احلى؟ اني احلى؟ ده؟ بس حلو. الكشري بتاعي وحش؟ لا ده حلو. ده حلو. الاتنين حلوين يعني. برافو عليك، انا خليك كده دبلوماسيه. جميل قوي. جميل قوي. طب يلا كلي الطبق كله بقى. حكي عليها عشان شويه بيبسي. يلا. انتي بتاكلي ايه؟ انتي مش لا مش بتاكليه كله، كلي كله عادي. ماشي. انتي بتاكلي الصلصه بس؟ لا كلي كله. بصي يا نوني، نانا كلت اكلها كله وانتي لسه. هاكل وقت. بسرعه. انا كده وقت. كله خلص وانتي لا. برافو. انت بتضحكي عليا. ماشي. انت بتعملي، انت خايفه على الاكل بتاعك؟ ليه؟ كله كله. كله خلص؟ انا خلصت ودودي وانا كله خلص. خايفه على طبقك؟ انا مش هاخد منك حاجه، مش عايزين منك حاجه. لا مني الجواري. هناخد منك. الجواري مني الجواري. انا هاخد منك شويه. افتح بقي؟ لا مش عايزه. كلي انت، انا كلت. بس شيلي ايدك، محدش هياخد منك حاجه، ما تخافيش. لا انا مش هتاخد حاجه، خايفه منك انت. سوسه يا نوني، انت سوسه.